السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم في هذا الدرس أول فيديو في القناة الجديدة من بعد ما تسدات القناة الأولى. المهم بالنسبة لهذا الدرس اللي غادي نتكلمو على لا كونطابيليتي اناليتيك، غندير واحد الريزومي بسيط على لا كونطابيليتي اناليتيك، نعرفو شنو هي لا ديفيرونس بينه وبين لا كونطابيليتي جينيرال، ونخدمو واحد الكا اكزرسيس ولا جوج باش نفهمو مزيان هاد لا كونطابيليتي اناليتيك. او لا كونطابيليتي اناليتيك راه خاص بنادم يعرفها غير لا بريسي ولا بيان لا بريسيدور بحالاش كتخدم، واغلبيه ديال التمارين راه كيتعاودو، يعني خاصك تعرف غير بحالاش الطريقه ديال التسلسل ديال دوك ليكو اللي كيتعطاونا. المهم ندوزو باش منطولش عليكم باش تعرفو كلشي ان شاء الله. الوغ اول حاجه غادي نشوفو البلان ديالنا اللي غنخدمو عليه في هاد لا فيديو. عندنا لا ديفينيسيون جلوبال تاع لا كونطابيليتي اناليتيك، غنشوفو لا ديفيرونس اونتر لا كونطابيليتي اناليتيك اي جينيرال، و غنشوفو لا بروسيس دو لا ديتيرميناسيون دو ريزولتا اناليتيك، و غنشوفو كا اكزامبل. دونك اول حاجه la définition de la comptabilité est simple. Il s'agit d'une pratique évaluant tous les flux financiers de l'entreprise. C'est-à-dire, أن la comptabilité analytique كنديروها باش نشوفو واحد التقييم شامل على l'équipe ديال l'entreprise ولا tout ce qui est en relation avec le finance، يعني côté financier. Donc la comptabilité كتعطينا واحد الفكرة عامة على côté financier de l'entreprise بحال اش داير. Donc on appellera exercice comptable la période d'étude de ces flux. يعني l'exercice comptable كنقصدو به une année donnée من janvier حتى décembre، يتسمى exercice comptable. Donc il permet donc d'être au fait de patrimoine détenu par la société. يعني عن طريق la comptabilité كنقدروا نعرفوا la situation تاع الباتريمون، كنعرفوا شنو هو شحال ديال الباتريمون عندنا، يعني هادشي كامل يعني داخل في نطاق تاع لي برانسيب تاع لا كونطابيليتي. بالنسبه للدرس تاع لا كونطابيليتي جينيرال غنحاولوا ندير واحد الفيديو باش نعرفوا واحد التعريف شامل ديالها ولي برانسيب ديال لا كونطابيليتي جينيرال. شي كامل غادي نحاول ان شاء الله نطرقوا ليه بلا ما نديطايو فيه دابا نضيعوا فيه الوقت. Donc, concernant la comptabilité analytique, c'est une comptabilité des coûts qui vient pour calculer les différents coûts liés à la procédure de fabrication de l'entreprise, soit au niveau de l'approvisionnement, production et distribution. Alors la comptabilité analytique, par contre la comptabilité générale, la comptabilité analytique كتديطاي لينا وسط شنو كيوقع وسط الشركة، يعني les différents coûts de l'entreprise، les différents procédures اللي كيمر منها la fabrication par exemple ديال واحد البرودوي، من l'approvisionnement حتى la distribution. la comptabilité analytique كتحاول تحلل لينا هادوك لي كو ديال شاك ايطاب بور vers la fin كنحسبو الكو دو ريفيان او بيان لي ريزولتا اناليتيك. الوغ لا كونطابيليتي اناليتيك كتسمى لا كونطابيليتي دي كو، يعني مختصة فقط بلي كو كما قلنا. غادي نشوفو لا ديفيرونس اونتر لا كونطابيليتي جينيرال و اناليتيك. هاد لا ديفيرونس غادي نشوفو غادي نديرو ليه واحد الريزيمو في واحد الطابلو اللي هو هذا. الوغ بالنسبه لا كونطابيليتي جينيرال سي اوبليغاتوار باغ ليطا، يعني هي اوبليجي كتفرض علينا الدوله. فيزيون فينونسيير، يعني عندها واحد الرؤيه فينونسيير. برودوي دي دوني à l'attention d'utilisation externe، يعني هاد لا كونطابيليتي جينيرال كتاخد بعين الاعتبار توت لي فلو اكسترن و بيان المعاملات الخارجيه ديال الشركه. ميت لاكسون سوغ لو باسي، يعني كتاخد بعين الاعتبار كنقصدو بها كناخدو بعين الاعتبار
يعني أن لا كونتابيليتي جينيرال كتاخد بعين الاعتبار لي ريزولتا تاع لي زيكزارسيس ديغيير، يعني ديال لي زاني باسي. C'est une étude de preuve et de contrôle de dérision. C'est-à-dire أن la comptabilité générale هي واحد البروف، هي واحد الوسيلة بين حجة اللي كيبنوا عليها لي ديريجون لي شوا ديالهم، سوا فينانسيير سوا استراتيجيك في لافونيغ. Considère l'entreprise dans sa globalité sur le plan de gestion. يعني هي عندها واحد النظرة يعني شاملة على les activités de l'entreprise. Alors, par contre, la comptabilité analytique n'est pas obligatoire par l'État. يعني l'entreprise عندها le choix أنها ديرها ولا لا، بطبيعة الحال من صالحها أنها ديرها. فيزيون تكنيك، يعني كتشوف تسكيو، يعني كتشوف دابا نعتبروا الشركة بحال واحد لابواط. لا كونتابيليتي جينيرال كتشوف ديك لابواط يعني من على برا، يعني كتشوف غير شنو اللي دخل ليها وشنو اللي خرج منها. باغ كونطخ لا كونتابيليتي اناليتيك كديطايي وسط ديك لابواط شنو كيوقع وسط ديك لابواط، يعني وسط لونتربريز من لا بروفيزيونمون لا برودكسيون حتى لا ديستريبيسيون. Produit des données à l'attention d'utilisateurs internes, bien sûr, et essentiellement tourné vers le futur. Bien sûr, أن la comptabilité analytique إلا كنديروها في هاد l'exercice راه هي نورمالمون ما غاديش تنفعنا في هداك l'exercice نيت، ولكن فقط كنعتمدوا على داك l'exercice ودوك لي ريزولطا ودوك لي كو اللي كنحسبوا باش نديروا واحد استيماسيون، ولا يعني كنتاخذوهم بعين الاعتبار مستقبلا. N'est pas une fin en soi mais un moyen se focaliser sur des parties de l'entreprise. Donc هذا فقط واحد ديفيرونس بسيطة على لا كونتابيليتي جينيرال ولا كونتابيليتي اناليتيك. كنزيد نذكر ماشي هادشي المهم، اهم حاجة هي نشوفو بحالاش كنخدمو دي زيكزارسيس، و هادشي غادي نشوفو ان شاء الله. نشوفو واحد ليكزارسيس دابا وغادي نخدموه. اذا غنحاولو نشوفو واحد التمرين تقريبا شامل. نقراو قالك une entreprise fabrique de produits A et B à partir de deux matières premières X et Y. Des produits A et B sont fabriqués dans le même centre de production. Ils font 1 kg de X et autant de Y pour produire une unité de A. La production d'une unité de B nécessite les mêmes quantités de matières premières X et Y. Pour les mois, bon, حنا هاد كيتسمى بحال اون كايي تشارج. حنا باش نبسطوه غنديرو سو فورم دون شيما. اوكي alors قالك une entreprise fabrique deux produits A et B à partir de deux matières premières. Donc on a la matière première X et Y. Alors on a matière première X et matière première Y. Par deux matières, les produits A et B sont fabriqués dans le même centre de production. Il faut 1 kg de X et 1 kg de Y pour produire une unité de A. يعني 1 kg 1 kg de X et 1 kg de A pour produire une unité de A. 1 X et 1 Y. X produit. La production d'une unité de B nécessite les mêmes quantités de matières premières, donc la même chose pour le produit B. Donc 1 kg de X et 1 kg de Y pour produire le produit B. C'est bon. Alors, les informations nécessaires, on a le stock initial, les achats de matières premières, la production. أهم حاجة عندنا هنا هي هاد الطابلو هذا
اللي هو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. المطلوب منا حنا في هاد لو طابلو هذا هو نكملوه، يعني نجبدو هاد لي فاريابل. on a personnel et administration. دونك بحال حنا غادي نجبدو هاد لي فاريابل هادو، سي تري سامبل. الوغ عندنا 73,000 تاع بيرسونيل. الوغ واش كنديرو بيرسونيل نرمزو ليها بحال هكا إتيكال كتساوي لنا 73 كتساوي لنا 73,000 بلس 20% ادمنستراسيون. كتساوي لنا 73,000 بلس 20% ادمنستراسيون. اوكي. ابخي عندنا l'administration كتساوي لنا 404,300 بلس 10% personnel. alors يعني غنديرو personnel pardon عندنا personnel كتساوي 73,000 plus 0,2 administration est égale à 100,000 plus 0,1 personnel. alors غادي نديرو معادلة في معادلة. دونك عندنا personnel est égal 73,000 plus 0,2 fois 404,300 plus 0,1 personnel bon est égal plus 0,02 personnel. alors que le personnel est égal 9 plus divisé sur 1 moins 0,02. غير معادلة رياضية داكشي كنديرو ماشي شي حاجة. هادشي كامل كيعطينا 15,000 أو بيان 157,000. مزيان نعوضو بالنسبة للأدمنستراسيون est égal 73,000 plus 100,000 divisé sur 1 moins 0,02. pardon 1 moins 0,02 قوس pardon لا هنايا غلط. عندنا l'administration pardon est égal عندي هنايا كاتبو تلفت plus 0,1 fois 157,000 كتساوي لنا 420,000. الوغ جبدنا البيرسونيل اللي كيعطينا 157,000 والادمنستراسيون اللي عطاتنا 420,000.
كنجو كنعوضوهم في الجدول، ديالنا غنديروها هنايا بيرسونيل القيمه ديالها هنايا، و لادمينستراسيون القيمه ديالها هنايا، وكنفرقوهم على هادو. يعني سامبل كنشدو هداك العدد تجيب لي القيمه تاع البيرسون كنضربوه في 10%، كنضربوه في 30% حتى كنجبدوه. من بعد كنديرو التوتال تاع يعني كنديرو الموان، كنديرو هادي ناقص هادي ناقص ديك القيمه اللي لقينا هنايا، كيعطينا توتال ريبارتيسيون هادي سكوندير قبل من هاد لونيتي دور. لا ميم شوز هنايا، لا ميم شوز هنا، لا ميم شوز هنايا. بالنسبه للتصحيح كما كتشوفوا هو هذا هو الطابلو دو ريبارتيسيون انديريكت. دونك القيم تاع البيرسونيل لادمينستراسيون كنشوفو توتال ريبارتيسيون سكوندير هو هذا. انا توجور كيعطينا زيرو، الا ما عطاك زيرو راه عندك شي خطا. دابا غنشوف بحال غادي نعمرو هادو. الوغ بالنسبه بحال غنعمرو هاد لونيتي دوفر، نومبر دونيتي دوفر اي لو كو تري سامبل. كنشوفو كتعطينا دايما اونيتي دوفر. دونك 1 كيلوغرام دو ماتيير اشتي، كلشي عندك في لي دوني. لي زاشا دو ماتيير بروميير، الوغ بالنسبه للماتيير بروميير 1 كيلوغرام دو ماتيير اشتي، ها هي لي زاشا. عندنا 30000 كيلوغرام من اكس اي 22000 كيلوغرام من ايكغيك، غنجمعوهم عطاتنا هي 52000. هنا غنديرو هنايا فوالا. بالنسبه للثاني ان اونيتي برودوي غنشوفو لا برودكسيون. دونك اونيتي برودوي هي 27000 بلس 46000 اللي غتعطينا 73000. اي ان اونيتي فوندي غنشوفو لي فونت هي 25000 زائد 40000، هي اللي غادي نديرو هنايا. تري سامبل. اوكي بالنسبه للوكو، لوكو شنو كنديرو؟ كنشدو توتال ريبارتيسيون سكوندير ماشي البريمير، كنقسمو على النومبر دونيتي دور. نشدو 806,000 و 806,000 غنديفيزيوها على 250,000 تعطينا 15.5. اي غنديرو هنايا سي بون. دابا كملنا الطابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. كيجيونا لي زيتاب الاخرين اللي هو نكالكيليو لو كو داشا. هنايا عندنا دو ماتيير بروميير، يعني غنديرو دو طابلو تاع اكس و يكغيك، عاد نديرو لافونتير بيرمانون تاعها. اوكي بالنسبه لاكس شنو كنديرو في الطابلو؟ كنديرو البري داشا بلس لي فري داشا. يعني هنا في البري داشا هما لي شارج ديريكت، و لي شارج انديريكت هما لي فري داشا، كنجبدوهم من الطابلو د شارج انديريكت. دونك البري داشا كنديرو كونتيتي بري اي توتال. بالنسبه للكونتيتي كنمشي نشوف شحال البري داشا، شحال شرينا تاع الكونتيتي تاع اكس لي زاشا. فوالا 30000 هي كنحطها هنايا. هاد بري اونيتير راه هو داك اللي معاه لي زاشا 30000، دونك 26.5 هي اللي كنديرو هنايا. كنشدو هذا كنضربوه في هذا كيعطينا التوتال. بالنسبه للفخي داشا فين كنجيبوه؟ الفخي داشا قلنا هو شارج انديريكت، كنشدوه من لو طابلو. كنمشيو لو طابلو النومبر دونيتيش عندنا 1 كيلوغرام دو ماتيير اشتي. ما نشدوش 52000 لان 52000 فيها لي دو برودوي. هادي فين جبناها من 1 كيلو، يعني من لي زاشا. غنمشي ونشد هادوك لي زاشا لا ميم شوز غنلقى 30000. هي راه غادي ندير هنايا، ولكن هاد 15.5 كنجيبها قلنا من لو طابلو، يعني غنشد 15.5 ماشي البري داشا. كندير هنايا كنشد هادي في هادي كنضربو هنايا. بالنسبه لهاد 30000 توجور 30000 مكنجمعوش هادو نو، هنا كنشدو لا كونتيتي اشتي توجور كنديروها، كنجمع لو توتال كنحطو هنايا، وكنشد هداك لو توتال كنقسمو على 30000 اللي هو لا كونتيتي اشتي كيعطينا البري اونيتير هو 48. لا ميم شوز بالنسبه لإيكغيك، يعني راه سامبل داكشي. المهم تركزو في هاد لانفونتير بحال اش كيكون. الوغ بالنسبه للانفونتير عندنا
كيكون بحال هكا quantité prix total élément quantité prix total stock initial entrée sortie ثم stock final. هنا عندنا الكميب. اوكي بالنسبه للستوك انيسيال فين كنجيبو ستوك انيسيال توجور كنمشيو للستوك كنشوفو شحال عندنا في الستوك. فوالا ستوك انيسيو بالنسبه لاكس فوالا عندنا 45036 درهم كيلوغرام. لا ميم شوز غنديرو هنا 45036 درهم كيلوغرام. كنشدو هذا كنضربوه في هذا كيعطينا هذا. لي زونطري شنو اللي تخلينا حنايا لداك لوزين باش نفابريكيو شنو تخلينا هو عندنا هي هذا 30000 240 اللي هو لو كو داشا د ماتيير اكس ولا نحطو هنايا. هنايا في الطابلو دافونتير كان هنايا كنجمعوه. باغ كونطخ لو كو داشا يعني الطابلو دو كو داشا ما كنجمعوش. يعني ندير 45 زائد 30 يعطينا 75000 27000 وكنشدو هاد الطوطال كنحطو هنايا. وهنا قلنا لا كونتيتي برودوي تاع ا اللي هي 27. هاد المونطون كنقسمو على هذا كيعطينا هذا. لا ميم شوز بور بي. الوغ بالنسبه للانفونتير لا ميم شوز كندير ستوك انيسيال اونطري سورتي ستوك فينال. ستوك انيسيال توجور كنمشيو لي دوني. الى عندنا ستوك انيسيال كنشوفو شحال عندنا ديال اونيتي تاع ا البري وشحال ديال بي. دونك 6750 11000. الوغ 6750 130 بالمونطون اللي عندنا في ستوك انيسيال كنضربو هذا في هذا كيعطينا هذا. انطري دائما كنشوفو الكود دو برودكسيون اللي هو هذا 27 139 باردون و 3,758,400. هو كنحطو هنايا لا ميم شوز كنجمعو هذا مع هذا كيعطينا هذا المونطون وهذا مع هذا كيعطينا هذا المونطون. كنشدو هذا نقسمو على هذا كيعطينا هذا. كنحاولو منجمعوش كاع هذا من الافضل ايفيتيو انا نجمعو غير مع هذا. كنشدو هذا كنقسمو على هذا كيعطيني هذا. لا ميم شوز هذا المونطون اللي عندنا هنايا تاع التوتال كنديرو هنايا وهاد الكميب كنحتفظو به هنا وهنا وهنا. صورتي دابا حنا داكشي اللي برودوينا نورمالمون فاش كيخرج يعني تباع يعني لي فونط. كنشوفو لي فونط اللي عندنا. دونك لي فونط بالنسبه للبرودوي عندنا 25000 ولكن ما كنشدوش المونطون اللي عندنا. اوكي بالنسبه للي فونط فوالا 25000 كنضربوها في الكميب كيعطينا هذا. ستوك فينال ما عندناش دونك كندير لا ميم شوز هذا ناقص هذا كيعطينا هذا وكنحسب عادي جدا. لا ميم شوز بوغ البرودوي لا ميم شوز بوغ بي. ماتنو كندوزو للكود غوفيان. الكود غوفيان توجور قلنا شارج ديريكت شارج انديريكت. شارج ديريكت كيكون باينه يعني الكود دو برودكسيون. مثلا واحد البرودوي بعناه شنو خسرنا عليه داكشي باش نتجناه يعني كود دو برودكسيون. كود دو برودكسيون توجور الا كان عندنا مثلا طابل بحال هكا كنشوفو الا كان قبل منو لافونتير كنمشيو للسورتي ديريكتومون. يعني كود غوفيان تاع ا كنمشيو للسورتي ديالو فوالا هو هذا 25137 3,434,000 هي اللي كنديرو هنايا. بالنسبه للشارج انديريكت كنمشيو للطابلو فوالا ديستريبيسيون ها هو الطابلو فوندي هذا مجموع فيها ا و بي يعني غنشوفو شحال بعنا لي فونط اللي هي 25000 وغنشدو مع 22.15 هي اللي غادي نديرو هنايا. فوالا فوالا 22.15 25000 كنديروها هنا. قلنا ما كنجمعوش هنا كنشوفو كونتيتي فوندي فوالا هي كنديرو كنجمعو هادو كنحطو هنا كنقسمو. لا ميم شوز بور الكو طوفيان. انا كنحاول نختصر لكم باش ما يكونش الفيديو طويل بزاف. الوغ اخر حاجه هي الريزولطا اناليتيك. توجور الريزولطا اناليتيك راه باينه هو شيفر دافير ناقص الكود غوفيان. شيفر دافير هو شحال بعنا راه عندنا ديجا هي الكونتيتي في البري. البري فين كنجيبوه ما كنجيبوش من الطابلو كنجيبوهم لي دوني اللي عندنا بشحال بعنا غيالمون اللي هو 200 مزيان. الوغ 25200 كيعطينا هذا المونطون. الكود غوفيان يعني راه ديجا حسبناه هو هذا 25159 هذا المونطون. كنديرو هذا ناقص هذا كيعطينا هذا ناقص هذا كيعطينا هذا ناقص هذا كيعطينا هذا. لا ميم شوز بوغ بي. دونك سي بون كملنا
هذه هي الريزلتا اناليتيك تاع برودوي ا و برودوي بي. لي زاناليزات كلها كل واحد بحالاش كيدير لي زاناليز ديالو الكومونتير ديالو على لي ريزولطا. نتمنى يكون الفيديو نحاول نختصر كلشي ما بغيتش نطول ونديطايي بزاف من داكشي راه كونط اناليتيك راه سامبل داكشي راه كيتعاود لا ميم ديمارش. والله يوفقنا ويوفقكم ان شاء الله.